أرق حتى أرى في الماء تأويلي، تعبت أشرح آياتي وتنزيلي، تعبت أخرج من شكي ويتبعني شكي إلي لأبقى محض تعليلي. غوية في فيافي الرشد قافيتي، لم تستطع بنية تأثيث تشكيلي. أصابعي لا ترى في الغيب كنت أنا، وكان قلبي نبيا دون ترتيلي. عرفت لم أرتكب ذنبا ألوذ به، فسيرة الريح لم تقرأ مواويلي. ولم أطع نشوتي صليت نافلتي، ولم أضع دون غاياتي تفاصيلي. فصاحتي سورة الأعراف زاهدة في كل معنى ولي غرسي ومحصولي. ولا أعود سوى لاسمي مهاجرة، كل اللغات إلى مسي وتدليلي. الأرض تعرف نخلي كلما ارتبكت، قصيدة في هزت صوت ظليلي. لا حزن بعدي ولا أسرار تسبقني، أنا الغياب الذي ما قال لي قولي. تكسرت في المرايا كل أوردتي، وآثرت ذكرياتي مس تخييلي. منذ انقلبت على الأوراد أغنيتي بسيطة، وكلامي نار قنديلي. أسير في وحشة الأوراق مصغية إلى اليقين الذي يدنو ويصغيلي. هنا انتبهت، هنا آنست معتركا، فملت وحدي لغيب قال لي ميلي. لأن أنثى تجلت في فانسكبت باسمي، تخليت عن أسباب تأجيلي. العراف. روى دمي واحتج عمرا كاملا كي أستعد، وكنت أرجع طفلة أولى على أبوابه. فاختارني وانحاز لي، ثم استوى في القلب فاكهة ولم يسعف فمي. روى دمي ذكرته باسمي، فحاول أن يدللني. ولم أغفر له قلقي وأخطائي القريبة من تفلته. اصطفاني وردة كانت تذوب ذاتها في ذاتها، وجنى علي توهمي. روى دمي هذا الضبابي المشرد في جبال الضوء، عراف التفاصيل الصغيرة، سيد الذكرى. ولم أعرفه عن قرب تخلى إذ دنوت، وهزني جذعا حجازيا وحن لمريمي. روى دمي وابتل بي غيما، وأصغى لارتباك الليل بين أصابعي، وسقى جذوري بالتوجس. كان لي ماء أعود إليه من ظمأ، وذاكرة أمر بها وعطرا في خرائط معصمي. روى دمي ونسيت في عينيه أسراري، استدل على مزاج أنوثتي وجرحت حكمته. انتظرت على ضفاف النهر ضحكته، غنيته واحترت في شغفي به. ساقيته روحي وقلت لحزنه الصافي تمهل، فأومأ في شرود ناضج نحوي وقال تعلمي. أختم بهذا النص القصير. أنثى، أنثى تدور الأرض حول مقامها، تحنو على الدنيا بخطو غمامها. مزهوة بالماء قصة روحها، شجر بعيد كامتداد غرامها. لا تشبه الأسماء
في أضلاعها وتر يطير إلى سماء حمامها، في روحها كل الكلام قصائد، ما أجمل الإنسان وسط كلامها. تقف الجبال مهابة لجلالها، ما العقل إلا كبرياء تمامها. شكراً لكم.